السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. معاكم احلى الاكلات في مطبخ هارون. اتمنى يا رب دايما تكونوا بخير، واتمنى يا رب فيديوهاتنا تكون بتعجبكم، وكل عام وانتم بالف خير. يعني النهارده هنعمل وصفة الكحك الفلاحي الناشف بتاع الشاي بطريقة سهلة جدا وبسيطة. شايفين ما شاء الله كحك زي القمر، ما شاء الله ولا قوة الا بالله. شايفين خفيف والقاع بتاعه مظبوط. تعالوا نشكله، هنشوف نشكله ازاي. هنسمي الله ونبدأ. معايا السمنة بتاعتي سمنة خليط سخنة خلاص السمنة 300 بتاعتنا جرام كده تمام للكيلو. خالص. انا تمام. هطفي عليها. احنا دلوقتي اول حاجة معانا كيلو من الدقيق متعدد الاستخدامات، او الدقيق الكحك، لان دقيق المخبوزات طبعا بيبقى جميل جدا في المخبوزات. معايا معلقة هرمية من النشا بتعمل مفعول جميل جدا، معلقة سكر، تمام، ورشة ملح. هنقلب المكونات الجافة ديت مع بعضها، ومعانا كمان معلقة من البيكنج باودر. تمام. هنقلب المكونات الجافة دي كلها مع بعضها، ونركن المكونات الجافة دي على جنب. تعالوا نشوف هنعمل بقية المكونات ازاي. دلوقتي انا مع السمنة اللي وريتها لكم في اول الفيديو، طبعا انا كنت عاملاها من امبارح. تمام. دلوقتي هي اتجمدت، هحطها على البوتاجاز تسخن تاني، ونحطها على العجين تكون سخنة وبتفور. تمام. لازم تكون سخنة وبتفور، لان الكحك بتاعنا على السخن. تمام. ومعايا كمان معلقة زيت على 300 جرام. معلقة الزيت جميلة جدا، بتخلي الكحك بتاعنا هش وجميل جدا. تقطم منه تحس ان هو دايب في البق كده. انا متعودة بحط الكوباية الزيت دلوقتي هنا ديت كمان على معانا الكيلو معلقتين من الدقيق السمسم. بتديله. تمام. بيخليه جميل جدا. ده اختياري، بس هو بيخليه جميل جدا طبعا. مش خلاص انا حطيت السمنة بتاعتي. طبعا ببعد عشان الكاميرا بتاعت التليفون. شايفين الكاميرا وشايفين الفوران. بعجن العجينة بتاعتي. يعتبر مش عجين، لان انا بخلط المكونات كلها في قلب بعضها، مش بنعجنه باللت. تمام. دلوقتي احنا معايا اللبن ومتدوب في في قطعة من الخميرة او خميرة فورية، معلقة. تمام. هبدأ اعجن كده، ومش بياخد لبن كتير. الوقت ده هبدأ اختبر العجينة بايدي كده، اشوفها هي مشققة. لو مشققة معايا احط لها كمان شوية لبن. لو مفيش لبن احط لها كمان معلقتين مية او نص كوباية مية. دلوقتي هبدأ مرحلة التفتيل أو التشكيل. احنا بنقول عندنا نفتل الكحك. تمام. هنفتله أو نشكله بالطريقة دي كده. شايفين ما شاء الله. هنلف العجينة كده بإيدينا، وندورها ونقفلها على بعضها بنفس الطريقة كده. سهل جدا ومش بياخد مننا وقت خالص. والنتيجة بتاعته زي ما انتم شايفين في أول الفيديو. أتمنى تعملوا اللايك بقى، لو انتم واصلين معانا لحد النقطة دي تعملوا لنا لايك عشان القناة بتاعتنا تستمر بإذن الله. شايفين ما شاء الله الركود جميل جدا. واهم حاجه العجينه معانا تكون مظبوطه. هنشكل كله بنفس الطريقه كده. شايفين ما شاء الله طريقه سهله جدا وبسيطه. شايفين بنقفلها على بعضها كده. خلاص شايفين كملنا الكميه كلها وصفيناها في السيجان بنفس الطريقه، واحده جنب واحده كده. تمام. نحط الفرن بتاعنا على نار متوسطه. تمام. النار تكون متوسطه من فوق ومن تحت لحد ما ياخد معانا اللون الجميل ده. شايفين ما شاء الله ولا قوة الا بالله. تحفة والله تحفة. جميل جدا ومظبوط على على اي حاجة. تمام. القاع، المقدار، التسوية، كل حاجة فيه مظبوطة بإذن الله. إن شاء الله يعجبكم. أتمنى لو عجبكم ما تنسوناش في اللايك واشتراك في القناة عشان يوصلكم بإذن الله مني كل جديد. وأشوفكم على خير فيديو قادم بإذن الله. سلام.